عريان سيد خلف، اتمنى ان اكون انا خليفة عريان سيد خلف، لكن اتمنى ان اكون، قبل ان اتمنى ان اكون خليفة عريان، اتمنى ان اكون عباس العبادي. يمكن طبقة الصوت. لا، أنا بالعكس أحس طبقة الصوت، النغمة، حتى الإلقاء، المحتوى الشعري مالته، إيهاب المالكي قاعد يمتلك. وهذا بالمناسبة هذه انا برايي مو نقيصة، هذا شيء ممتاز طبعا اكيد. بالمناسبة طبعا، وأوضح هذا الشيء من خلال قناتكم، طبعا أنا مو أقلد إيهاب لا طبعا، وإنما طبقته. هو شبه هذا. لا، شبه. ممتاز. وأعاني من هذا الشيء طبعا. لا بالعكس، بالعكس، جيد جدا. جميل يعني. لا، التقليد مو حلو، التقليد مو حلو، التقليد مو حلو.